سازمان میراث فرهنگی و بخش خصوصی. هتل بزرگ اهوازیان یکی از بزرگترین هتل‌های جنوب و جنوب غربی کشور است که تحول عظیمی را در منطقه به دنبال دارد. این هتل شامل مجموعه‌های متنوعی از جمله بازار تجاری، سالن بولینگ و بیلیارد، سالن همایش و اجتماعات، پارکینگ اختصاصی، کافی شاپ، لابی مجلل و شیک، اسپا می باشد. هتل بزرگ اهوازیان شامل 400 عدد تخت خواب در انواع اتاقهای دو تخته، سه تخته و سویت های یک خوابه و دو خوابه می باشد. این هتل 5 ستاره در راستای رسالت اشتغالزایی موجب اشتغال 250 نفر به صورت مستقیم و 550 نفر ستاره بزرگ اهوازیان. جليل قبل لا انسى يمه، خير ان شاء الله. انا تالي اروح فاتحة الجماعة، خوش لو قدرتوا مروا عليهم اغروا لهم فاتحة. ان شاء الله ان شاء الله. يدي مات؟ اي يدك مات. كتكوت وخالتي وام جليل، اذن خط احمر. الله قد تغسل علي الموتر، ليش انت بعد قاعد هذا وياك؟ ها؟ صار الظهر. خاله ها هسه قاعدة. قعدة قعدة. خاله ها هسه قاعدة. قعدة قعدة. طلع الشمس علينا. ولا تقعد. والنوبه اروح اجهزي خاطر انزلكم على الفاتحة. شلون فاتحة ابوك وانت ما تريد تحضر بيها؟ بريسيتو بريسيتو. احنا ما راح ننتظر المستقبل، احنا راح نصنع المستقبل. الواد شو تقول؟ عمامك شو تقول؟ هي على وجهها يشرب شيء؟ هي على وجهك حتى تشبش، شاربك تقول انك سكان زبيري. انشب. كل واحد يعرف له نفرين، ذاك الشخص يبيع له المحصولات اللي شاريها بفلوسه، النوب يبيعهن على مشتريه من نفس الشركة. يما لو انت تمشين يوم الله تاخذني وياك، راح بظل وحدي مثل يدتي. سلام وياك. استاذ حسام عنكوبي. شال عندك الديرة تترس ترس شامبو وصابون. انا ما مسوي شيء. لازم تغدي لك زلم ماكو يعني شيء يطق بشيء. ليش؟ مو الديرة تنترس شامبو وغدي لك ماكو، الوادم يعني ما تقدر بريقات الزيت يوصل منك. سابق. والآن نرى الدولار يمضي هذا المنحنى المرتفع، وأعتقد أن هذا الوضع سيستمر بعد. هذا اخوك ايش عنده طاق تليفون؟ تابع الوضع. مو قلت لك لا يتصل علي تليفون؟ قطع رابطتك وياه؟ هسه ياهم حاكي، ما انا مكلمته، ياهم كلمة. كان متصل لمن؟ متصل لي لو لابوي. شلون بالله؟ يعني حرام؟ حرام اخوه يسال على اخته؟ هذا اخوك كليوتشي. تدرين شنو كليوتشي؟ كليوتشي. منير رجان ترانا البني كافيني دايخه ما بيه، لا تدخلني مشاكلكم. ألف مرة قلت لك خلوا اختلافاتكم بيناتكم، لا تدخلوني أنا. ولك خليتي 20 يوم يتعدن، 20 يوم، أنا أحسن وبيتك لو أخوك. زين، قاعد تقول أخوك، أخوي، يعني شنو تفهم من دمي ولحمي؟ شلون بالله؟ تريدني أتبرى منه؟ منير ترى من بعد أمي وأبوي ما عنده حد غيري، شلون أعوفه؟ هذا أخوك اللي من دمك ولحمك صخم وجهي بالسوق. الهسه ادفع بخصاداته، ما خلاه الاعتبار بالسوق، ضمنته وابتليت بيه. يا وجابرك، لا ضمنته. شلون؟ نسيتي؟ شنو؟ اللي تكابر سيف على رقبتك انا. لا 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 لا, لا. انت حافظتش كلش، خلصانه، ترديلش كيلو كشمش. يا هو كان لك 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 بثاني. عافية اخوي ما ابي ولك ما عنده مثل ابوي، سوي له شغله، هذا هو تاليت اخوك. خوش خوش خوش، هسه هن كلهن كم مليون؟ حتى ما بيهن كيلو حلويات، موتها روحك. بعدين اخوي خو مو غريب، يوميا مان علي، بس خو. كيلو حلويات؟ ما بيهن كيلو حلويات. ولك هذني بوقتهن بيهن شغه، شغه بيهن، تدرين يعني شنو؟ يعني قدرت استثمر بيهن. انت الظاهر مو بس ذاكرتي، انت ذاكرتك هم معطلة، نسيت؟ انا ذهبي كله بعته المن؟ غير الخاطرك والخاطر هذا استثماراتك بدري شنو العجيبة والغريبة. ساعة تقول لي اريد افتح لي دكان باتشي، ساعة تقول اريد ادخل بسوق السيايير، ساعة ما ادري شنو. تالي ما تالي رحت وبعت البيت وخليت الفلوس كلها بسوق الاسهم، واللي كل خير ما شفت من وراه. حكيت قلت كله صبرت، خليتني بهذا البيت اتشنى قفص، قلت ولا بالبال، خليه يمشي على شغله. هذا جزاي؟ ما تعرف خو غير المنية، ولا كل بايع ما تصفية احسن لك، شغلتك بس تمن علي. هم قالت تمن علي، ادري اذب روحي من السيارة لو اذبك انت برا. ادري انا هذا كله علما سويته، مو خاطرك انت وخاطر اديب لو لا. زين اذا الخاطري انا وديب خليها تلف وتدور هالقد؟ انت بكل المشاكل برقبة اخوي. انت الظاهر نسيت خوانك شلون غلطوا بحقك. شوف ترى لعلمك مثل ما قبل كلوا حقك بالورث هم راحوا وياكلونه مثل شنو ويشربون glass ماي بارد وراه. ها وهذا الفندق شنو قولي؟ الفندق شنو بعد؟ فندق. خوش. الفندق 6 على فتشك وعلى فتش خواني وعلى فتش اخوك الي. انت خو ما عندك سالفة غير سالفة اخوي. نشوفك والله سوي شي لو بس حكي دخني طفى هذا. خالها نريد نسمع اخبار. اقول لك خالها جاي يسولف على الاسهم اخبار. شوف والله شكو ماكو كل شيء عندنا بالاسهم. يا اسهم ما شفنا خير من وراء الاسهم، دخل طبها. جاي الخير جاي، بس يريد صبر راح يصفق لك. موت يا حمار لما يجيك الربيع. الحمار اخوك ويجيب الربيع. لك الله يا اخوي يا حسام، كان انت ما عندك سالفة غير سالفة اخوي. ما ينزل من بلعومه، ما ينزل، ما احب انا. والله خليه يلقى هنا، شوفه وين هو. السند انا وين خليته؟ وين مخليته انا هذا السند؟ شلون؟ ما ظل عندي فكر بعد، ما ظل. الله الله. صل على محمد وآل محمد. وهذا هنا. هذا هنا. وين مخليته أنا هذا؟ يما عيني يا بعد روحي جليل، فدوى روح لك يما. يا الله يا الله، إن شاء الله الله يرزقك ويوصلك لمراد قلبك ويفرحني بعرسك. يما عيني يا بعد روحي جليل. يا الله وفق ابني جليل وانطي الصحة والسلامة إن شاء الله. اليوم ايش قد بالبرج؟ شوف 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 أنا شلون نسيت. اليوم عيد ميلاد جليل. يما عيني شلون راح أنا مبالي هذا. كون هاليوم آخذ له كيكة ونسوي له احتفالي، بس أول لازم أنا ألقى السند أشوفه وين مخلته. طشرتها وين مخلته أنا؟ ما ظل عندي فكر. اليوم عيد ميلاد جليل وأنا نسيته. هذا هو لقيته الحمد لله، هذا هو السند. إيه خل اتصل على شاكر واقول له خليه ياخذ جليل مكان نفاجئه ونسوي له احتفال. 0 9 الو شاكر، يما عيني سلام، وينك انت؟ هاليوم عيد ميلاد جليل يما. إيه لا إيه تالي تالي تالي، اي ناخذ له كيكة ونسوي له احتفال. خوش؟ يلا اخذ مكان. يلا عيني يما، في امان الله. أحب السفر بالقطار. القطار ينطيني فرصة أفكر بوايد أشياء. ازدحام الناس بالمحطة، عجلتهم، خوفهم، لا يفوتهم القطار. من بعد ما ركبوا هالنوب ينتظرون المحطة. ما حد يستلذ من المسير. تمام. لو نريد نركب لو نريد ننزل. تدري القطار مثل الدنيا، كنا ركاب فيه، محطة تنتظرنا. حبيت نظرتك للحياة، عجبتني. شكرا. نظرتك مال الاهواز؟ اي بس صار لي مدة طويلة برات البلد. شفتك تصور طول المسير. أنا دارس فن، أرسم، أصور. جميل جدا. أحب هاي الهواية. جميل جدا. شنو إحساسك من بعد فترة ترجع؟ شنو إحساسك من بعد فترة ترجع؟ والله إحساس هيجان عندي من بعد مدة طويلة راجع لأهلي، أشوفهم، أتجول بالديرة، أشوف أحبابي، أرسم، أصورهم، كثير أشياء. Come sta؟ ما فهم منك شو تقول. Buongiorno signora. تحكي لوحدك. Signora. ايش قاعد تسوي؟ تاخذ من عندي الصورة. أنا تاخذ من عندي الصورة. ما تستحي؟ ما عندك حياة؟ والله وصفة. أنا هلاهن بتحجي علي ياخذون من عندي الصورة. افتكينا من هذن اللعابات وافتكيت من روحك. يلا قم قم ولي، قم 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 ولي، يلا ترى كسر هاي العشية على راسك. تعال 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 لا تشد، تعال تعال لا تشد، اوقف اوقف، انا انت زلمة اوقف وامحي الصورة والله وبالله الا ما. امحيك من كل الوجوه. اوقف اوقف، الا انت زلمة اوقف، الا ما كسرت الحوشيه على راسك. ريد تشهرني، ريد يشهرني، ما عندك ام، ما عندك خوات، ليش تصورني بلا اذن؟ هذا ما يدري الله علي. هذا ما يدري ايش خبر، دامينو موبايله دامينو. بابا صوران بلا اذن. هسه انا هسه انا امسح، حطيني هسه امحيها الصورة. هسه لحظة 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 حجية، سمي باسم الرحمن، سمي باسم الرحمن. خذ منك صوره؟ اي خلي يمحيها. ما يدري شوفي من كل الوجوه بخدمتك، شوفي ها. هسه من تريد لك وصفة خط ماكو، طبعا الخطوط من الديرة، الديرة نصفت ولا اكو خط على القاع. طاح الريلية هويا. اقول لك عندك غلم وراه؟ لا. ما حاطي لك بيها طماطة. كون يحشونها زين، ما يحشونها. الصوص هم كون يحطون لك صوص وهاي وفلافل. ها؟ فلافل فلافل. اي اقول لك تريد تسافر بالقطار؟ اي. مو خوش سالفة. ليش مو خوش سالفة؟ سلامتك. والله ايام خدمة العسكرية. وين تخدم؟ كرمان. بالخدمة. مخدوم عيني الله يحفظك جزاك الله خير. بابا تطورها. اقول لك بالخدمة بها ايام مرة وايام حلوة. اي انا كنت اخدم بكان وايد، كنا ليلية عندنا اشتباكات. اي اقول يعني المعذرة اسف، بس ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك بهذا متنك كان انت هم خدمت، يعني خذوك خدمة ما انطوك معاف. ولك انا لا شوفني هيك، شنو تضعيف مثل عود الشخاط، هذا كله من القهر. انا اقول وين شايفك؟ لا لا اصبر شوي، إيه؟ لحظة لحظة. ايه بالمطبخ. انا ادري ايش مرة وياك؟ اسف سامحني. يلا خلاص سامحتك. ليش مرتياك؟ سامحتك. اي بابا كارون خلينا ننزل هنا، خلي شوي اسبح. بابا يا كارون انت السبح ما تعرف تسبح، وقف كارون شو تسوي؟ الولد مو ذنبه، ذنب ابوه اللي ما يخلي له وقت لابنه يعلم السباحة. ألف مرة يقول لك احب الشاط، احب الماي، احب السباحة، خلي له وقت ما تموت. هم اشتغلت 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 لق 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 لق. بسك بسك، خلينا نشوف دربنا. بسك وقت السباحة هي وقت تتعلم سباحة. شوفي سوينا حادث كله منك ومن اخوك. يا الله. وين؟ انت ما تريد تنزل؟ لا عندي شغل. تعال راوي روحك ما بينا على الشماته. اقول لك عندي شغل اروح انا وارجع. انت وين نازل؟ وين نازل؟ ظل خلي يظل، خلي يظل ويا ابوك. وين يظل؟ عندي شغل اقول لك اريد اروح، وين يظل وياي؟ شلون يمشي وياي؟ نسوان وعفسه هوسه هوسه، اخذه وياك. شلون المشكلة؟ تعال يبا تعال انزل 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 فكني. ولك هذا باب خو انزل منه ومن الباب اركب. عينك على الولد. درينا. يلا في امان الله. في امان الله. والله ورطت ورطة. هذا حسام من بعد يخاف يرد التليفون. دريد؟ الو الو، انت وين؟ اي انا بتانيتك بباب بيت ابو حافظ. يلا بساعة. وينك ما اشوفك؟ يلا زين زين زين، يلا تاخري. أي جسم متحرك عنده قابلية يولد طاقة، وهاي الطاقة نفسها تقدر تكون محرك. نقدر نسوي صفحات مخصوصة ينحطن على الأرصفة، من حركة العابرين ومشيهم نولد كهرباء. يصير بالدقة معدل بالدقيقة 60 نفر يتعدون من هاي الأرصفة والممر. راح يكون عندنا 180 كيلووات كهرباء، اللي بالساعة يصير 10800 كيلووات كهرباء. نقدر هاي الشغلة نسويها في كل المناطق، نرتاح من قطع البرق. هاي الخصوص مناطق اللي بيهن تردد وايد، مثل محكمات ومستشفيات. ها صار بيك؟ قلت لك ها وايد بطيت. والله انا ردت افاجئك واشتريت لك هاي المفاجأة. شنو هاي؟ انظر اليها. شاي مفاجأتي يا شاي، انت بعد قلت لي. ها المهم النية مفاجأة، يعني نيتي هيك. بس كون شوية انا اعطلك يعني. تعطلني عشان شنو؟ على ما خالتي تشتري الغراض وهاي. ايش تشتري؟ ها؟ لا ماكو شيء. المهم شو اسمه؟ اي شلونك؟ شنو شاكر ساعتين انت معطلني هنا، بس تقول لي شلونك؟ يلا مشينا. اوقف شوية. شاكر انا مالي خلق، اريد امشي للبيت عندي شغل. مالي خلق احرق واحترق نار العشق. بس تحرق ولا تحترق. يا قايل لك صوتك حلو يا عبد الحليم. امي قالت. ايه شايها مقيوله الشاذي بعين امه غزال. بس امي اليوم اللي قبعد ساعة تقول لي صوتك وايد حلو. الله يرحمها. وتقول لي صوتك احلى صوت. هسه جيتي بتحكي علي. لا تقول هيك شاكر، انا اخوك وام امك. شنو الحكي هذا؟ سامحني. يلا امشي عطني. خالتي زلمة بس انت ما بيك فايده. خوش يلا امشي عطني انا وياك اليوم، وين ما تقول يلا. قول والله. والله يلا مشينا. صدق؟ والله مشينا. الله. يلا زحمة قدام الوادم. يلا امشي. يلا مشينا. تدري قد متونس. يلا والله شو نغني اليوم؟ امشي خلني غني اغنية حلوة. يلا ناخذ الدرب كله غنى. در سال تولید و اشتغال با همکاری سازمان میراث فرهنگی و بخش خصوصی، هتل بزرگ اهوازیان در اهواز به زودی افتتاح می شود. هتل بزرگ اهوازیان یکی از بزرگترین هتل‌های جنوب و جنوب غربی کشور است که تحول عظیمی را در منطقه به دنبال دارد. این هتل شامل مجموعه‌های متنوعی از جمله بازار تجاری، سالن بولینگ و بیلیارد، سالن همایش و اجتماعات، پارکینگ اختصاصی، کافی شاپ، لابی مجلل و شیک، رستوران های سنتی و ایرانی روباز، باشگاه ورزشی و بدنسازی و سیستم اسپا می باشد. هتل بزرگ اهوازیان شامل 400 عدد تخت خواب در انواع اتاقهای دو تخته، سه تخته و سویت های یک خوابه و دو خوابه می باشد. این هتل 5 ستاره در راستای رسالت اشتغال زایی موجب اشتغال 250 نفر به صورت مستقیم و 550 نفر به صورت غیر مستقیم می شود و در آستانه بهره برداری می باشد. هتل 5 ستاره بزرگ اهوازیان. سلام. عليكم السلام. اقول لك هذا القطار يمتى يوصل؟ يا قطار، قطار الشوق. ها دمك ايش قد خفيف. صديق كم كيلو دمي؟ اقول لك انت ايش قد بايخ. ما تستحي من هاي كلك؟ شوف شغلك بابا. اي والله اي انا النوبة استحي وانت ما تستحي قاعد تجدي. خلينا نسترزق. اي يسترزق من جهة طاق شبل انت. يسترزق عمي، انتم مخربين سمعة هذول اللي عندهم عزة وصدق محتاجين. سلام خويا، الله يساعدك. اريد كيكة علشان عيد ميلاد. هاي ايش قد؟ هاي مليون. مليون. وذيك؟ رابعة. اوه هاي مغالية. وبعد هاي الأولية منها. هاي لا هاي الصغيرة. هاي كلهن غاليات، أرخص ما عندك يمه؟ عندي هاي باب السلجي. بس هاي؟ اي هاي مليون. فلا خابر. الو شاكر، طالع عيني. اي اقول لك بس عند باب اسفنجي اخذها. خوش عيني على امرك. يلا خالد يلا تمام. عيني انطيني هذا باب اسفنجي. شاكر ليش جبتنا هنا؟ مو غرار كل شيء اللي اقول لك، وين ما اقول لك ما تقول لا. ايه انا جيت شوية اغسل هذا اسبحه. ولك ما صارت هاي، طيحت لي كتكوت، انت مو الصبح غسلته شاكر. خلي هذا ما وايد يرين عليه شغل وتعب، وكون انا شد له راس. النوم النظافة من الايمان. اقول لك وين راح هذا؟ الله يساعدك خالي. تعب الله اللي طعب. اريد اغسل هذا الطيب، ايش قد يصير حسابه؟ 350. طرقاشي 350 شنو ترى لي اياها؟ السيارة بايش تغسلونها؟ هم 350. ما عدله هاي خويا. خويا كانت ما تدور البرغ، الماي، شملاك الوسايد. مو تريلية 350، اروح اغسله بكار ونم احسن لي، اما هم خاف اخلص ماي. بعد هذا الموضوع تريد ما تريد. راجله. ما عليك ما عليك. ها؟ شنو شاكر؟ ابو شاكر زحمة من الوادم هاي، شو تسوي انت؟ اسكت. ولك هاي وايد شاكر. وسد النونه. عوفه هاي. ولك شايف هاي هسه؟ انا ما شافني اقول لك هو زحمة من هالولاد هنا الواقفين. ما عليك ما عليك، احنا نمسح شوي. يلا هاي ودي لي لحظة. يلا يلا ننظف بساعة قبل لا يشوفوني. اي عمري لا تصير فكر، ان شاء الله يصير خير. صدقني السنة الجاية راح نضحك على هاي الايام. والله شو اقول لك، خاف منا لحد السنة الجاية ننسى حتى الضحكة. لا تقول هيك، تفائل بالخير، ان شاء الله راح نتزوج وناخذ بيت. احنا هاي كم شهر صار لنا ممهورين، انا ما قدرت ادبر لي ضامن عشان غرض الزواج، وبعدين حتى ما قدرت ادبر لي فليسات نكض لنا بيهن بيت ونعيش بيه. ادري اولها صعبة، لكن حبنا اقوى من هاي الاشياء. ان شاء الله لوحدنا راح نحل كل هاي المشاكل. ان شاء الله عمري، ان شاء الله. اطلب لك واحد ثاني؟ لا كافي كافي. اروح لك يمك. راح ارجع ما اظل هنا. والله وين تخافين؟ ايش رايك انت لما تروح تشتري لك شيء من الدكان؟ كانت غار الوصية؟ والله لو يسمع منير يذبحني. الله عليك الله. يعني للمكتب وطلب من عندي اجهز الوصية. الحقيقة ابو علي يوم طبينا بالبيت خنقتني العبرة. يفكرون يعرفون كل شيء بس هم سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة. اليوم يجيبوا لك سيخين كباب. أنا أسوي لكم شاي أحسن. فيها لعب ها؟ شوف اقعد لا ظل طبيب ما رحنا، ايش قد عالجنا بس ما حوشنا نتيجة، شو نسوي؟ امسحي حروف الألم واكتب أمل، وامسحي دموع الحزن من الشمع. امسحي حروف الألم واكتب أمل، وامسحي دموع الحزن من الشمع. صيرنا بهاوني بوسط المضيف، علي صوتك انت لازم تنسمع. صيرنا بهاوني بوسط المضيف، علي صوتك انت لازم تنسمع. علي صوتك انت لازم تنسمع. اجمعي الناس اللي تحبهم لا تضيع. الخرز من ينجمع، السماش ما غيمت تمطر تريد، جيس نابض القاع بجفوف اللميع، جيس نابض القاع بجفوف اللميع. الوردة من تسقيها تنطيها حياة، تصير موتتها غفور من تنشلع. الوردة من تسقيها تنطيها حياة، تصير موتتها غفور من تنشلع. نخلة واقفتها دريس رمز الشموع، شبنا النخل دايم مرتفع. نخلة واقفتها دريس رمز الشموخ، مشبنا النخل دايم مرتفع، مشبنا النخل دايم مرتفع. در سال تولید و اشتغال با همکاری سازمان میراث فرهنگی و بخش خصوصی، هتل بزرگ اهوازیان در اهواز به زودی افتتاح می شود. هتل بزرگ اهوازیان یکی از بزرگترین هتل‌های جنوب و جنوب غربی کشور است که تحول عظیمی را در منطقه به دنبال دارد. این هتل شامل مجموعه‌های متنوعی از جمله بازار تجاری، سالن بولینگ و بیلیارد، سالن همایش و اجتماعات، پارکینگ اختصاصی، کافی شاپ، لابی مجلل و شیک، رستوران‌های سنتی و ایرانی روباز، باشگاه ورزشی و بدنسازی و سیستم اسپا می باشد. هتل بزرگ اهوازیان شامل 400 عدد تخت خواب در انواع اتاق‌های دو تخته، سه تخته و سویت های یک خوابه و دو خوابه می باشد. این هتل 5 ستاره در راستای رسالت اشتغال زایی موجب اشتغال 250 نفر به صورت مستقیم و 550 نفر به صورت غیر مستقیم می شود و در آستانه بهره برداری می باشد. هتل 5 ستاره بزرگ اهوازیان. به نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت تمام بیننده های عزیز. امروز براتون یه ویژه برنامه داریم. ویژه برنامه که چه عرض کنم، ویژه ترین برنامه تاریخ کنکور رو فکر کنم داریم. ما یک مهمونی داریم که 7 بار عربی کنکور رو 100 زده. بله درست شنیدین، 7 بار عربی کنکور رو 100 زدن شوخی نیست. ولی اینجا کنکور آسان است و این شعار ماست و با قدرت میگیم که کنکور آسان است. حالا یه بخش کوتاهی ببینیم و برگردیم با مهمانمون آشنا بشیم. طور که گفتم در خدمت آقای سعید زلوحی جوکار هستیم که 7 بار عربی کنکور رو 100 زدن. آقای جوکار سلام عرض می‌کنم. خواهش می‌کنم. درود بر شما آقای احمدی عزیز و سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز در سراسر کشور. امیدوارم هر جا که هستید حال دلهاتون خوب باشه، قوی و پر انرژی و سر حال، در راه رسیدن به آرزوهاتون تلاش کنید، عاشقانه و خالصانه و صادقانه. هر کسی تلاش کنه میتونه موفق بشه. من اینجام که به شما یاد بدم عربی آسونه و عاشقانه میتونید عربی رو بخونید. بارها برنامه هامون رو دیدید، اکثرتون دیویدی ها رو دارید، بعضی هم که ندارید. میخوام کاری کنم که مشتاقانه منابع رو تهیه کنید، البته به اطمینان برسید بعد تهیه کنید. الان کاری میکنم که مطمئن بشید و عربی رو 100 بزنید و غوغایی به پا کنید در آزمون سراسریتون. خب آقای جوکر ما در خدمت هستیم. خواهش کنم. من یه سری تست آوردم بچه‌ها از جدیدترین سوالات آزمون‌های سراسری. می‌خوام با هم دیگه خیلی سریع و سرعتی حلشون کنیم بدون استفاده از قلم، به قولی دستم خالیه، و بهتون ثابت کنم عربی آسونه. بریم سراغ سوالات. تست سخت‌ترین کنکور قرن ها. دقیقاً. ریاضی نظام جدید 99 متن دو خطی عربی داده و 4 گزینه فارسی. ما می‌خوایم این تست رو حلش کنیم بچه‌ها. ما توجه می‌کنیم به کلمه شعوب. نشون بدید لطفاً. شعوب جمع شعبه، یعنی ملت‌ها. ملت‌ها. گزینه 3 گفته شعبه ها، اون میشه شعب. اینم گفته هیئت اقوام، اشتباه آورده. پس گزینه‌های 3 و 4 اشتباه آورده، حذفشون می‌کنیم. بین 1 و 2 موندیم بچه‌ها. در توجه می‌کنیم به در. در یعنی چی؟ بارها بهتون گفتم یعنی في. در رو نشون بدید. آیا ما در این متن عربی في داریم؟ نه خیر. نداریم. دو هم حذف میشه و خیلی راحت، زیبا و شیک به گزینه یک می‌رسیم. اینم از سوال آزمون سراسری 99. خیلی گفته بودن سنگین، سخت، باید تحلیل بشه. با دو تا واژه سوال واسهتون با آموزش چند ثانیه طول کشید. شاید خیلیاتون به قول آقای جوکر الان بگین نه آقا این داره اینطوری حل می‌کنه. نه، این تکنیک برای شما تازه است، چون تکنیک ابداعی خود ایشونه. نه اونطوری خوبه که بیان 50 کلمه بخونن و توضیح بدن و تحلیل کنن و نه، با چشمت باید تستا رو حل کنی. آقای جوکر بریم تست بعدی. من مشتاقم این تستای بعدی بیاد تا جایی که منم بتونم کنم. اختصاصی انسانی نظام جدید 99. دیگه سنگین ترین سوالات در اختصاصی انسانی میخواد. اصلا نترس، فرار نکنید بچه‌ها. یه نکته بهت میگم نابود کنی کلا. بریم توی سوالات. ما می‌خوایم این تست رو حل کنیم بچه‌ها، درسته؟ توجه می‌کنیم به و. دوباره و دیگه. بله. خب و یعنی چی؟ و دیگه. میگه معنی خاصه. یه گفته ولی، دو گفته و، سه گفته ولی، چهار هم گفته و، درسته؟ اینهایی که ولی آورده به جای و حذفشون می‌کنیم. خیلی راحت. خداحافظ شما. بین گزینه‌های 2 و 4 ما به چی توجه می‌کنیم اینجا؟ به در. در یعنی چی؟ همین الان گفتم. في. در میشه في. نشون بدید لطفاً. خب ما في داریم اینجا. خیر. شما هم حذف شد؟ 4 هم حذف شد، گزینه درست شیک به گزینه 2 میرسیم. این شکلیه بچه‌ها تکنیک های تستنی. ما در دیویدی های آموزشیمون و در تدریس تکنیک های تستنیمون این شکلی داریم حل میکنیم. اینها تکنیک هایی نیست که شانسی تو 2 تا جواب بده تو 8 تا دیگه جواب نده. در تمام سوالات پاسخ داده میشه. اگر قرار شما